النهارده ان شاء الله هنشرح مع بعض فيديو مهم جدا جدا لكل مستخدمي الاكسل، وهو كيفية ترحيل البيانات من ورقة الى ورقة اخرى تلقائيا ويتم تحديث البيانات اوتوماتيكيا. كلام جميل. طب ازاي هيكون الكلام ده؟ هقول لك عن طريق نسخ نطاق عمود من ورقة عمل الى ورقة اخرى ولصقها كارتباط. مش هعمل لصق بيست على طول، لا، لصق سبيشال، لصق ارتباط، لصق خاص. تمام كده؟ يعني هقوم بلصق كارتباط دون استخدام اي اكواد او معادلات. هنشوف مع بعض الكلام ده. وقبل الشرح فضلا وليس امرا، اتمنى اشتراك حضرتك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد اول باول ان شاء الله. حضرتك ما تروحش بعيد عشان نتابع كل دقيقة في هذا الفيديو عشان تقدر ترحل البيانات من ورقة عمل الى ورقة اخرى تلقائيا ويتم التحديث اوتوماتيكي. تفضلوا معي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اصدقائي الاعزاء ومشاهدي قناتي، معكم ممدوح صلاح الدين وفيديو جديد من سلسلة طريقك لاحتراف الاكسل. هنبدأ على بركة الله. انا عندي دلوقتي الجدول الموضح امام حضراتكم بيحتوي على كود المندوب واسم المندوب، المبيعات المخططة لهذا المندوب، يعني لازم ما يعملش اقل من 1200، المبيعات الفعلية اللي هو حققها بالفعل في الشهر مثلا، الراتب بتاعه، العمولة اللي خدها بناء على المبيعات الفعلية، وبعد كده اجمالي الراتب. انا عايز دلوقتي اعمل ان انا يبقى عندي ورقة تانية بنقل برحل فيها البيانات دي، بس تكون كود مندوب واسم المندوب واجمالي الراتب. عايز اعرف اجمالي الراتب بتاع كل مندوب فقط. يعني بستخلص من هذا الجدول اللي هما النطاق كود المندوب واسم المندوب واجمالي الراتب بالشكل ده. يعني يبقى بالشكل الموضح امام حضراتكم اللي هو كود المندوب، اسم المندوب، ايه اجمالي الراتب بتاعه. تمام كده؟ طب لو جينا هنا حضرتك عشان نشوف اللي احنا عملناه ايه، لو جيت انا هنا مثلا عند اسم المندوب اللي هو عصام سالم على سبيل المثال، اجمالي الراتب الخاص ب 2000 جنيه. تمام كده؟ وهنشوف كده يبقى فعلا 2000 جنيه عصام سالم. نفس الكلام لو بصينا هنا مثلا عند الموظف هاني عبد المنعم هنلاقي 3060. لو رحنا كده هنلاقي هاني عبد المنعم 3060. هو ده الارتباط يا جماعه، هو ده الارتباط. بمعنى لو انا جيت كده وقمت بتحديث مثلا شريف عمر ده مثلا او محمد حسن، لو جيت عند اسم الموظف محمد حسن وخليت المرتب على سبيل المثال من 2900 عملتهم له 300، هنلاقي طبعا الراتب هنا عشان المعادله هنا بيتغير. تمام كده؟ بقى 3580. هنلاقي نفس الاجمالي الراتب ده بقى في نفس الورقه هنا زي ما حضرتك شايف، يبقى 3580. اي تحديث بيحصل في الجدول الرئيسي بيبتدي هنا اوتوماتيك يتم التحديث تلقائيا زي ما حضرتك شايف. تمام كده يا شباب؟ يبقى بيتم تحديث البيانات تلقائيا في ورقة العمل الثانية. هنبدأ التطبيق الآن. بنقوم بفتح ورقة عمل جديدة، نقوم بالذهاب إلى ورقة العمل الأولى اللي فيها الجدول الرئيسي بتاعي. تمام كده؟ وبعد كده هاجي عند النطاقين اللي هو A و B كده وابتدي. طبعا هزود شوية مثلا لغاية هنا، مثلا حضرتك تزود أكتر من كده عشان لو ضفنا مندوب جديد يبتدي اوتوماتيكيا على طول يظهر في الجدول الاخر. تمام كده؟ يبقى هضغط على كنترول سي، يبقى بعمل كوبي عن طريق كنترول سي. تمام كده؟ تمام. بعد كده هنتقل الى ورقه العمل الجديده دي وهاجي هنا كده، مش هعمل لصق عادي، لا، هعمل كليك يمين واختار بيست سبيشال وهختار بيست سبيشال. هيظهر عندي الديالوج بوكس زي ما حضرتك شايف كده. تمام؟ بعنوان بيست سبيشال يعني لصق خاص. تمام؟ هنكر على بيست لينك لصق ارتباط. تمام؟ هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ بالفعل تم ايه؟ لصق الارتباط بتاع النطاقين A و B. تمام؟ تمام. طيب بعد كده ابتدي هنتقل تاني الى الجدول الرئيسي وهاجي عند النطاق الخاص هنا باجمالي الراتب وبرضه اعمل كنترول سي. تمام. وبعد كده هنتقل لورقه العمل، برضه هنتقل الى الخليه C1
وهنكر كليك يمين على هذه الخليه، ومن هذه القائمه هختار بيست سبيشال، وبعد كده هنكر على بيست لينك. تمام، هيبتدي وضع لي هنا الارتباط بتاعي. تمام كده، تمام. هنبتدي بقى ننسق شويه كده، يعني مثلا انا هيجي هنا كده، مثلا عايز انسق براحتي، عايز مثلا اسم المندوب يبقى اكبر من هنا كده، عايز هنا مثلا يبقى كده، براحتك يعني. تمام كده، تمام. يبقى احنا نسقنا الكلام ده. طيب هنلاحظ حاجه يا جماعه، هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ دلوقتي ظهور الاصفار زي ما حضرتك شايف في الخلايا الفارغه. تمام كده. طيب احنا عايزين دلوقتي نشيل هذه الاصفار، شكلها مش ظريف يعني. تمام. طب هنعمل ايه؟ سهل جدا، حاجه اقوم بتحديدها كده، كلام جميل. تمام. بعد تحديدها هنكر كليك يمين وهقول له فورمات سيلز، تنسيق الخلايا. هيظهر عندي ديالوج بوكس بعنوان فورمات سيلز، تنسيق الخلايا. هاجي اسفل الكاتيجوري اللي هي الفئه، وهختار كاستم مخصص، وهاجي هنا اسفل تايب، اسفل النوع، واقوم بكتابه الاتي. هنقوم بكتابه ايه؟ الاتي: 0، وبعد كده بعمل فاصله منقوطه، وبعد كده بعمل ماينس، ناقص. تمام. وبعد كده بعد الناقص بعمل 0 برضو. تمام. وبعد الزيرو بعمل فاصله منقوطه مرتين، وبعد كده بنقر على ات بالشكل ده. تمام كده. وبعد كده بقول له اوكي. هنلاحظ ايه؟ هنا تم ايه؟ تم اخفاء الاصفار زي ما حضرتك شايف كده. تمام. طبعا هنا بقى حضرتك هتيجي برضو هنا وتنسق برضو، تعمل الجدول، كليك يمين واختار فورمات سيلز، وابتدي اديله البوردر بتاعي اللي هو تملي ده. تمام حضرتك. يبقى بالشكل ده. عايز برضو اخليه بنفس هنا كده، نفس الخط ده، بروح جاي هنا كده وادوس هنا على فرشة التنسيق، دبل كليك، واروح على شيت 2 وابتدي اعمل كده. ابص الاقي ايه؟ نفس الخط ونفس ايه، ونفس التعبئة كده. تمام، تمام. يبقى الشغل بتاعنا زي الفل. طيب انا عايز دلوقتي انتقل الى شيت 1. عايز دلوقتي لو انا غيرت هنا شريف عمر، وهنا عنده 3000، المرتب 3500 مثلا، 3000 هخليه 3500. تمام. يبقى هنا الاجمالي هيزيد. تمام. اصبح الاجمالي 3770. طيب هروح كده في شيت 2، 3770 زي ما حضرتك شايف. وممكن برضو اروح مديله برضو اللون الاحمر كده عشان يبقى ظاهر عندي وبشكل جميل. تمام كده. طيب احد الاصدقاء يسالني، اقول له هل ممكن ان انا اضيف اسم مندوب يظهر لي في طب اوكي. طب لو انا هاجي هنا دلوقتي وهعمل مثلا، اللي عليه الدور مثلا 107. تمام كده. وهكتب وهقوم بكتابه اسم مندوب وليكن سيد محمود. تمام. تمام. برضو انا هخليه كده، يبقى برضو هنا. وبعد كده هبتدي مثلا اديله مثلا هنا لو 1300، هنا عمل 1800. المرتب طبعا شوف هنا اوتوماتيك على طول كده، المرتب بتاعه مثلا هديله مثلا 2800. العمولة اتعملت على طول اوتوماتيك لانها ليها معادلة زي ما حضرتك شايف. يبقى بالشكل ده. تمام كده. طيب هنتقل الى 2. هلاقي 107 وسيد محمود ال 2850 زي ما حضرتك شايف، اللي هي ال 2850. وطبعا هبتدي برضو هنا ابتدي اظبط الجدول وبالشكل. يبقى قدرنا دلوقتي في هذه الحالة ان احنا قدرنا ان احنا ننقل ونرحل البيانات من ورقة عمل الى ورقة عمل اخرى تلقائيا عن طريق نسخ نطاق عمود من ورقة الى ورقة اخرى ولصقها كارتباط.
ونلاحظ كل اللي احنا عملناه يا جماعة ده دون استخدام اي اكواد او استخدام اي معادلة. اشكر حضراتكم على حسن استماعكم ومشاهدتكم، واتمنى يكون الفيديو استفدتم منه. ولو عجبك الفيديو عايز اشوف اللايكات والشير عشان الفيديو ده يصل لاكبر قدر من الاخوة والاصدقاء. ولو حضرتك اول مرة بتشرفني اتمنى اشتراكك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد اول باول ان شاء الله. مع اخر تمنياتي ورق تحياتي ممدوح صلاح الدين.